مسلم سي أب كبابينا موتي مالتيون نهذا أرثوذكس توهادو أب ليبيا سي دحانسك عدك كانت حق زي بلون بالنيرنا أبي تبيا حق اللوا ديمقراطي اللوا بريزنتي منغستي قيري تبعيلو تمالي بناي حصت أجندة منغست كم قير بعلو خم دمرات تغير مالتيون ديمقراطي اللوا حق اللوا هنص اللوا تبلو حواتي أرثوذكس توهادو مع عتبه ما قدم عالم بفيديو ناتقدحي نعقد زريو مسلم صقيبهم مالتيون صقيبهم إذا دما ببنيشتي نبي كم تسلق تفلتيهم مالتيون أبي تبيا مولو مالتيون حجي المسلم كستايك خونا مخليون كلها أرثوذكس توهادو كتاغانا زبالكا زاسواي كل جزء عن الزاربكا قدف تغرينيا تزارباي قدف كريستيان مسحاو خايت باس قدف تعد خمدت ساعات كتمصاكا قدف نقح قدف تحققف بسنا حسب تراداتي خاصناح قدف حسبك اصبب إيرترا ناي بين خاي كونتين قدف استبهلي خادم لك انا زيو انا قلت يد نغركا حنت معلت الله حوات امونني ايت امونني حنت معلت الله أرثوذكس توهادو كتنقحي دلكا حجي دما تغار خونو إيرتراوان خونو عالم يخون نزيهم سبات زيهم كريئوهم علوهم بفيديو قدحيخا اب إثيوبيا معكل كينكا كتقالو حي دلكا إثيوبيا جهنم مخانا إثيوبيا رسح مخانا عد سب كم زي مخانا كريستيان نحنا كريستيان سبلكم عليهم حتى تتصبه كقافع نبريو كريستيان عم وداتا كقافعيو موداتا كريستيان جيزي تتصبن تايز خمزي تاي لوهات امصات جيزي سقاب جيزي زمصقين سيف غيركا خد غندبلكا كنت غندبلكا تاي جيزي ختمصيا كريستيان قدنتي خقافع قالنا بلكا انتاي زي نايل حمام زربا سقاب جيزي زمص سيف غيرنا خنقواساترالنا منبر مالت حنتيا نا هايمانتهم كو حوارات كو يقالوس نيرميوم وانت غزرب دلها حوارات ام تخود وبتكون نسل هايمانتهم يقالوس نيرميوم نساود املاخ يكون كنكو نحنا سبينا سقاب سب زخونا دما خنقواساترالنا نسل هايمانت قدما دوبل بعد تقرايسي نا هايمانت بقى عد هايمانت يقريز بال دوبل قدوفة كوينات ازي دا جمركا كوينات نايب حقي كريستان كجمر زلو كوينات ازي ايا ما عتبنا صعب عالم بفيديو امودو مع إثيوبيا او قريبتكا ازي انا تبقسي لمخاكا بإرترا واقع خطكوفلو اللي تخل دم كتفسسو اللي تخل ازيو نمتاخا نا يستمثل زربات الزرب قدني كريستان كقافع قدني كريستان امودات عالم كيشفشف زلوه كحراز زلوه نابلكم ناي لحمام زربات تنبوبلنا لكم ناي لحمام زربا اوكي ناي املاح مودات عالم يمصا سقاب زمصقين عيدنا ينهبن كو نحنا نكواساتر كو عيد كو لنا حيل لنا كو انتاكم كينكم نحنا سبلكم علينا كريستاني نبلك الخو دو كون بالكن قوم حيل لنا نمتاخا معاتب كاتبتخ أبني بياكو سبع معاتبو أي بتخن يميلونكو شدش حواتي كو تسيفهم بزحات تسيفهم شدش حواتي كن أبني بيا نو إلهم دكشامكو تسيفهمكو أبي تبيا معكلسي كم زعينة أستريو خقاتم كم زعينة أريو كلهم تصحفوا كومنسي بك أنا يدخم أطري مودات عالم متسيو كريستيان كقافع ناي قدنيو كريستيان كحرد ناي قدنيو بل تحرد بخوف قابل تحرد مسلم تقدي في كاس بخوف قابل تحرد الله أكبر نابلك خستركايو كفت رايبل تثبت راي حجي تعيس كاس الرعتق حجي تعيس كان هايمانوت كدوبل نا هايمانوت كاستطوبل إذا طريقه أبو علي بأبو كلا يكون زرق ذلو أتا زمسانا زلو مسلم كهنا نغركا إحواتنا سلو زغون ناي سعود عرب ناي
فلسطين كان صلت كوبر زحدر خيد قص زمناتنا ناي فلسطين سي ناي فلسطين كوينات سي 4 معات خيبلو يحضروا زم مسلم زم مسانا زلو 4 معاتي كوينات زي كوينات سي 4 معاتي نحنا كن كوينات اكونا نغاطي منا دلو هايمانوتيو هايمانوت انتتي زغوان فنا دلو اب قدمنا اب ኢትዮጵያ ሃይማኖትዩ ኩናት አይኮነን ኩናት በዓል ፍለጥ ሃገርያ ሓይል ዘለዋ ይውፃያን አው ጽሕደለ ሓደ ሰበብ ዚ رمضان تبلغها وصا رمضان تبلغها على ابوك بلوك بروم زم ابز دلو مسلم حدا خلطه بلوك بروم همامات دوناقور كمزنا غبرك هايمانوت تو كصومكم يا اخ كمزنا غبرك هايمانوت كتسرح كمزنا ملك مسلم كتعبي بدبد رسح ጫናዊ كمزنا غبرك هايمانوت كتمصدليها بحيل هايمانوت ايمصني تردي ويسد مص نحنا كريستيانكو ابصخونا عالم افلب بنا تحقشنا ننبر سبات كوينا سينا طيمينا نتحقسنا ننبر سبات كوينا نتحقسنا هنا نولد نتحقسنا هنا نموت نحنا نتحقسنا هنا نموت كريستيان سلازغونا بعمد سبات اين متصن بعمد سبات اين سبخن نحنا قلت خونا لكم زمسانا زلهم كل دعكم الله مؤنياتو تحنت معال تختمتو مخانا انا يفلتي ويلا همامات كانوا مابزدلو كريستيان بر ايرترا نبينهم كم تبصحهم مولو معتي تغرينيا يحوات كباسو يحضروا انا يحسب يه حتى معالتي تاكبات معال تختمتسيا حتى معالتي تاكبات معال تختمتسيا حاو إفكا قسين كام حدار يلن حاو إفكا قسين كام دكاس يلن أقانا زبو ኤርትራ ነበይንኻ ያዝበላ ሰብ የለን ኤርትራ ናይ በይንኻ ትከውን አይደክ ትኸልያ ኤርትራ ናይ ትሽዓተ ብሄራት ያ ብፍላይ ሕጂ አጋጢምና ዘሎ ኣብዚ ናይ ኢትዮጵያ ዋላ ንዓና ዝጸልዩ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ እሞ ድማ ቪድዮ ቀዲሕኻ ኩልኻ ትሳለካ ኩልኻ ቪድዮ ክሰርሕ ኣለካ ክርስቲያን ኣብ ማዕተብካ ጌርካ ዘለኻ ኣብ ክሳትካ ዝበዛሕኩም ክርስቲያን እኮ ማዕተብ ዘይብልኩም ትኸዱ ኣለኹም ማዕተብ ስጋብ ትመውት እሞ ድማ ኣብ ሰላም ሃገር سقام مودعتا معاتب كتقبر كتكئل عليك معاتب زلك سبدما نمنتاي غير كاي لخا واي ارتدوكس حوات كابي تبيا زلو معاتب مزبتخ نمنتاي كلها تسالك كلها تزرب لك كلها بلك مالخو رباكش نتم أوت صنحوا أبيت خرسان زنبرو سيفهم نتم هتصاون تدما بحالي ما عتبهم بتيهم الله أكبر أبلمم الله أكبر أبلمم سنة حتى في دون رينا نقرب ساعتنا هنصنح كاتي حاسكن كلهم ريبوست بلو كلهم ريبوست غورو ها انت جزي ريبوست بلو ريبوست بلو كلهم سامع حتى يسمع Okay, so we are at the generation where Orthodox Christians and specifically can now worship their God or follow or practice their own religion by their own way. No, you cannot. You know, this is happening in RC region, Ethiopia. Okay, 50 plus people are already dead, and this woman and children are left off of the people that already got killed because they are Orthodox Christians. And guys, اتماو نبرو ابتي بيت كرسان زنبرو كلهم سيفهم اتم قلع سبيتي مسترفقين اب حزبي ماكل فيديو نغدحو نتي معتبهم بتخم لهم مالتيو ابي تبيايو ابي تبيا زي يا أهل ليبيا لا إكراه في الدين أزتري وده لهم أوزيل لخمانيا سناي ليبيا خسرح لغمات أوزيل سي كاميجر كخناي ليبيا خسرح يا دينا يا الله يا إريتريا اسخاص لك كريستيان أبي ليبيا زلس كسرح أوزيل
لقمات عسرت جيزة هايمانتنا خطرنا شو تحضر كون الصغيخة أوزي الحسة ولقمات قول لهم بقى اللهم مش عدغنكم ليت معالت هايمانتك خبالع هايمانتك خناشو فيلمي كم تسرح زلو هايمانتك ليت معالتي قمطات عنا بولو كابلة تسين توليدو سي هذا كريستيان كابلة تسين توليد أوزيل سي بيت خرسانكم هايمانتكم كناشو نحدرس أبتو كومنتي تقر من قلق سبات أوزيل حاونا صبو تزاريب كابنا ليبيا انت عاقبر لك نحنا كون بزح نحنا نبزح أوزيل سي لخبات حساوي بهايمانت كان دقني كريستيان كتصرف زي حدر هايمانت كخناشو ده حدر نتي أمكو هايمانت كا مولو لتي صريف داي تقبس حتى ناي ليبيا صريح لكم السعادة وأتا داي تفوصيكم زم كريستيان أوي وأتا داي تفوصو زم كريستيان أدان وي وأتا كريستيان ديهم كريستيان هيفرهنيو كريستيان هاي ماساسليو تماساسي لا تحضر نفسك هبك يقولون فتاري تماساسي لا تحضر نفسك هبك يقولون كريستيان كوها تانك تفرح لها أوزيل بزعبة ليبيا تسرح بزعبة ليبيا تسرح جي ليت معالتي بزعبة أرثوذكس وهادو بزعبة يسوس بزعبة مريم كتتصرف كتزارب نحضر كاس فيلم غير كايو ناي عالم غير كايزي بتعمي زقرم لو ماس ناي بحكم لكم عنهم سلا كريستيان كي تزارب أوزيل سلا كريستيان كي تزارب أوزيل 4 نستخاحش كاتوغن 4 نستخاحش كاتوغن بايزوي مسلم مس كريستيان كزارب كرادة مسل زبالي بلون أبزخون عالم لك عنهم مسلم مس كريستيان كماغط عام زبالي بلون مسل ولي بالكان بألفي إفريم زبلو زديقو زبالو مساو دغنايو نابكم زوديقو بايزوي أرثوذكس توهادو تويخين كان مسلم أيتكاتا مسلم أيتكاتا تالك خمس مسلم دكاتا كرع حفر كرع تحقس أرثوذكس توهادو توينكا تحقس تالك خمس مسلم وأتا تيتين عقوهم كما يقرب بداي سميتي نايديتا تاتمتي واخي كاليتي خدرب علني مو ويكا نديسكو خيد علني انت شيخ كوي شيخ ادريس زبلو كوي بداي كاليتي سميتي دا نايديتا تاتمتي واخي كما يلخدك سيلو بداي نايديتا تاس كدقص عيكين ليلكا ومسكم مست ماسسل مست معقد مست معقد نايدي تاتا مصيوا بزي سميت خدق سايكلني كاليتي تقولوا ان لوا اتا سالسيت خان من تايم سولوا تحامي ما خطا خاليتي اتا خاليتي تحامي ما خيلوم شيخ ادريسيو اتا خاليتي تحامي ما خي سالسيت خيزالني لوا اتا سالسيت خا اندحر طيرين شات حرسالا رابعيت خيزالني كلن بمخنيات 4 بصيحن ايدو نو تندقني شو كما يحقوس اندعي قرمي زبلكا بقى فزز الكاس تدقس يخا مو أدقيها أدقو كوين خلن دفسون أدقو كوين أدقي تحانتي أدقي حيش تنس تخوين أزقدفا أدقي حيش أدقي تنس تخوين أي كرباني رمك إلى أبوي مزيوم تماغوتو كريستيان أو دايبكن على بعد زي من يمزولوا أقوال لحاس هاي تبالي سألخ قمت إلى مولو قنيات كي قنيالكي هذا كريستيان مز الشيخ إدريس مز أوزيل دبلو وسب كي ماغوت كريستيان تخنكا تتنكا أيتوفكوسنا أيتوفكوس كريستيان تخنكو أيتوفكوس هاي مونتك أخبر هاي مونتك سبلك لنا إسغا روي برؤي بلك لنا نعاخاس بلك لغو يوسس دمون سقوم كفيل الكايا مسكال آخلي عيتم ماغوت مسكر عيتد الحوي بسكفت عيتنبر رئيسة متحات عيتكبر
كريستيان مزخونه كماغت ايدلنيو نحنا مرتع لنا دومون سجون كفيل لناي دوغون سمون دومون سجون زخفللكا ام مسكل مزخونه سبايت ماغت ممغات ايدلكاني مسكر ايدلكاني نزخونه سب كريستيان مخانو مسكر ايدلني انت ነገር ካቃላት ይልካኝ ጳውሎስ ንጳውሎስ እንታይልዎ ንጳውሎስ ይሕዋተይ ንጳውሎስ እንታይልዎ እስከ ጸሓፉ ላይ ጳውሎስ ንስኻ ከውሒኻ ቤተክርስቲያናይ ኣባኻ ካሃንፀ ኣብ ደገታት ናይ ስዕል ኣይከናውፅዋን እዮም እስከ ብሓንሳብ ንጳውሎስ ድዩ እስከ ሓንቲ ግዜ ንጳውሎስ ድዩ ጳውሎስ ድዩ ጴጥሮስ لا بيتروس اوكي بيتروس نسخه كوحيخه بيت خرساني اباها كهانصاي اب دغتات نايسيون اي كناوصوانم قال ناي منيزي قال ناي منيزي اي تخدن يخم بقال اي تخدن يخم بقال اي تخدن بيتروس اتيوكو قال اتيلكاي دمدي ملكا قال ني بيتروس قال اتيليو نسخة كوحيخة بيت خرساني أبها كهانسة أبديقاتات نايسيول آيكرنا وصوانيم أرتوتوكس توهادو نزل عالم يتنبر بنت امسا مسلم امسا قلمسا كنشامسا قلمسا زغوبرو نغر يبلون أرتوتوكس نايزل عالم سقون دومون كيفيل الناين على حجي أرتوتوكس توهادو تخينكا ما عتبت لك ناي بحق تخنكا نسلا جنزبيل كم مسلم مسوزيل مس ايتو غدفو بين توتكم الحذر غدفو مزي ما ايتو موجود ناي بحق كريستيان تخنكا ناي بحق بمعاتبكات حقوس تخنكا مس ادريس نعاكو ناي ديتا تمصيوا كبيني كدق سايكلني واي بار ديسكو خيد علني نابله فيديو لنا مزت ماغوت اللها ناي ديتا تمصيوس بين خدق زيت خل انا عدمن طعنا نهبكي فاطمه عدنا طعنا نهبكي حليمه عدنا طعنا نهبكي نعيمه عدمن طعنا نهبكي مسكم زيوم عين السبات نبري عدمن طعنا نهبكي بطعم يدلك دلخو عدمن طعنا نهبكي مس ناي تفطرو نجر دنجل ناي ديتات كمصيكي بينو زي حدر سباي حشك دلغي عدمن طعنا نهبكي حزينلكي بقى انا بحق حزينلكي نحنا نفلتينا مسانا سلازلكم مسلم سلازكم اسكا دك هاجرنا سلازكم ينمبر نحنا نفلتكم كاينا نفلتينا تهايمانتكم حشكم هذا لهم سنفلتينا نحنا نفلتو عالم تفلتيا نايد اتم شيخ تبعي نسي ناي ديتا تمصيواس بيني كدق سايكلني ادغو كاي بين زي دقس ادغي بين خدق سايكلني رزم سبات زمن يغاغيوم وناي ديتا تمصيوا حميمه ما عزا خمد مخدن قصلا ما عزا خنا تقوالن سيتي مساخد ما عسخ حليلا رمدين عالم أبوي رمدين عالم أنت أملك أبوي ما عسكت حليلا ده ما عسكت حليلا نايديتا تامتي واس مسكال غوارك دقس كالي تخدر بلا لك نايديتا تام انت خيمصا انت حامي ما خاصال سي تخدر بلا سلازي حممت رمدين عالم أبوي رمدين عالم أنا بايزوي غورورو إندي زموت كل نجار نفلتينا حجي دما زراباي ناتكم أيكونن مسلم زلهم أبي إيرترا زلهم إيرتروان زلهم نعهم أيكونن زراباي مساهم أيزاربني يعني مساهم بزعبة هايمانوت أيزاربني مونياتو دك هاجريهم سجام مود داتا ترايت به مساهم دك هاجريهم معلتن جيزن بسلام تراينا مساهم نخيد مساهم زراباي بلان ولا شومن تغورون ولا 70 شومن تغورون ጉዳይ አይኮነን ግን بزعبة هايمانوت أرثوذكس توهادو
شيخ إدريس أوزيل إخا تملاسيهم أوزيل سكندك إذا نعاوتو تبلني أنا كو أرتدوكس تو هذا كي أنا كو وجهاني أنا كنقرأ كان هاي ما نتيب لك له أبعد جا أيوردان أبلي بيا خمان بلك له أبعد جا يورد كوان أبز متأسي أوزيل مسخة أنا خرّة هاي ما نتيسي أوعد جا عدا خطوة ما عتبي زي بالتخابز خلقه أبسلام هاجر كله خصي ما عتبي زي بتكو أنا مسخة أوزيل دهي بس كزرب أنت تزاري ببلك له ملحسي عري ملحسي تريري بزح مصحف قدس زي مفلات كله ونخليه أنت تزاري ببلك له مرزامي ملحسي مرزامي بلك له نزخون السبي زخبدو ملحسي حقنتي نزخون السبي زخبدو حنتي بلك له أوزيل مساين دحر قيمك كتشين هتغد أنا جينا يمتصني أبناتك درجة يمتصني أنا بلك له مس 4 نص زي حسب أيزاربني بهايمانوت أيزاربني بهاجر بحونك خدك أخلي بهايمانوت جيني بلك له 4 أنس زحازة حدا مس حدا زبلا أرثوذكس تو هذا أنا مسخة أي قومني أي كاتعني بفتصم تمام كبدن حقونينا أبي هايمانوت كفتوة زلكم كلكم هايمانوت زلكم أبي إرترا زلكم إرتروان زلكم هايمانوت مسلم نحنا بهايمانوت بلك لنا نتصرك هون لكم كبدن حقونينا كبدن حقوننا إذا ركوز كهان الكابل كالو ركوز كهان الكابل كالو كرخبنا زخيل بلك لنا هاجريا بهايمانوت بلك له نتصرك هون لكم لحاس حاس زي بلو بلك له كبدن حقونينا بلنا كبدن حقونينا بلكم علينا نحنا بلكم علينا بهايمانوتنا زمصنا دمسكب زلعلمنا هنكي نايقول عصبيتي نحسرنا بلكم عليه ولا شدش وليدنا بلكم علينا سلام عتبنا بلكم عليه برخه نمطف نخلينا بلكم علينا ابرخه نحد نخلينا سلا هايمانوتنا بلكم عليه شدش نولد 10 تخلت نولد سلا هايمانوتنا بلكم عليه ابرخه حديرنا بلكم عليه سيفن قرادين كنحزن خلينا بلكم عليه سلا هايمانوتنا بلكم عليه سغا مودعت عالم بلكم عليه كنقالس نخلينا نحنا قلت خون لكم لك عليه فلاي كريستيان تجرينيا تزاربا يبلكم عليه نحنا قرهتاتينا بلكم عليه 10 غزي نغركم نحنا قرهتاتينا بلكم عليه لبونا ناغين درت يبلون بلكم عليه نحنا كريستيان تجرينيا كلنا سبلينا نسب كاين هارمو اغوننا زلو سب كاين هارمو ينا نبل لبنا غين بلكم عليه مستبهالي بلكم عليه انت حريقنا انت چكينا بلكم عليه بفلاي بزا معتب زي از مصانا نايزل عالمنا نخدو نايزل عالم لكم عليه ترى ممصا روسيا تمصا بلكم عليه دو كبلنا زخل سبيله حجي دما بلكم عليه ابي ኢትዮጵያ ተገይሩ ደለው ለምንድነው አቢ ያ ቆጫሻ አቢ ያ ብድብድ ያህያ አቢ ያህያ አንተ ያህያ ነው አንተ ያህያ ነው ያህያ ብድብድ ትፎ ብድብድ እንታ ያህያ ነው አቢ ያህያ ነው አንተ ደደብ የኢትዮጵያ የዓለማዊ ድርጅት ያህያ አንተ ያህያ ስለ ክርስቲያን ይጨፍጨፋል ኢትዮጵያ ስለ ክርስቲያን ይጨፍጨፋል አታ ብድብድ ነው ብድብድ አንተ ቆሻሻ ነው بيجي ملس بلك على اتحقق نجرك بيجي ملس كم زعانة ترى تفطير يفلتني كريستيان تنقيس مسلم كنبر خلي تحققنت حر كتبلو كريستيان تنقيسو عالم تفلتها كريستيان تنقيسو مسلم كنبر خلي مسلم تنقيسو كريستيان كنبر هايكني مدربة داي إذا قلت سيد نجرك هذا لو مسلم تنقيسو كريستيان كنبر هايكني ويدما مسلم وخنبر خلي مسلمو كنبر خلي إذا قلت سيب لك على أنا قلت سيد زارب لك على حنت جيزة بلك على فريه ددق أسكولها ليتي يلان فريه ليتي دايتا قو أسكولها ليتي يلان بلك على أنا ودتهم شكانات ودتهم حق أناتات ودتهم نسلم السلام ليتي معلت دق على سو زي فاروق شكانا بزولدني كريستيان تنقيسو عالم كتنبر تخليها بدل واب ديمقراطي غيرا بحق تمازيزا كتنبر تخليها مسلم كورينا يوم ام مسلم ابي تبع تاكل اب تغاخاسي تقر لو كريستيان ناي مولو عدمي مزغزوا ملس كله بلك لنا اب كم زتريه تراين ملس كله ملس زيناو بلك لهم
كصلو يخلي يبلكالو مقال السيو دمنيا ينيرو سلكم زي تراين نعم مسلم تاكيب كا كريستيان كون ايتبهلن اتقلصخ نغركا ابي ارترا ابوتاتا يمزلو قلصخ نغركا ابي ارترا ابوتاتا يمزلو نعم مسلم كون نعي عباخي الي ايتبهلتن كيد كلهم ابلع على الزلو من قارا يدليكاني نحنا كوم عين السبا يكونان نحنا بحق تمرحنا نخيد حق مريت نفلت حق مريت تمازيزنا نخيد سباتنا هايمانوت دوما بلكالخو قديت كان حد هايمانوت تمصو مالت يكون شكوناي ولا هايمانوتنا اي فقدني كي تردو السبا يمصني اي هايمانوتنا سب كي تردو اي مصني اب جيزه ملس كمزي تراين اب جيزه ابي جن رسح بدان يحيى انت ابي يحيى نو انت يا منقس ابي اربعة عمت 4 عمت ابو حمد انت منستر 4 عمت يا ملس زيناوي 10 عمت شقر يله مكرا يله اراباكش مندنو يا كريستيان يجفله يا كريستيان ما تتبتخله اتا مندنو يا ترامب you know see Trump يا إثيوبيا you know see يا إسياس أفوركي 35 years in present in Eritrea you have Christian and Muslim and you have democracy you not have anything about the religions of the Haimanots. But you know see Trump this week in Ethiopia Abiy Ahmed is for 4 years in minister and president but because the Christian Orthodox is he's kill him and he broke on this. You know, see Trump. You don't see this. Abiy Ahmed the bitch. You don't see? Because the Christian he's kill him. 4 years. You don't know, see? Trump. What are you doing? You know, you don't do nothing. You don't know, you do nothing. It's no problem, Trump. I don't need your help. I don't need. I have Tigray. I have big, strong Tigray. I can do tomorrow. I have Eritrea, big countries. Tagaru. كلهم نقحوا. إنتا كوينات جمروا. قدفوا سلا هاجر. سلا هايمانات كات جمراتا كوينات. ود سبك قصن تخينو تجراي أمر حنات كتمت علوا. جمراتا كوينات. انتاي تتصبلها. سلا كريستان سخط قتلوهم. فيديو قديحهم. نايلي باقيركمو. كم زد عاش تقبروا وتحابيهم الله أكبر بنزبروها أما خلي إثيوبيا 5 طريق خره أما خلي إثيوبيا بعد ميكي عميتش زعاد جيجين أيزاروا لنيم مخنياتو نت تجرينيا كبال عوي حدرو نزوجين أيزاروا لنيم سلا هايمانتهم أيزارهم بمحرينيا بعد زميكي عميتش سلا هايمانتهم أيزارون لأخوات سلا زخونو جين بلوكم علىهم نت تجرينيا كبال عوجين ليتي معلتي حدرو له أنا كوكاري أنا كوخ نقولكم ديك إننا أكو بالحس لذهب النفطاري أنا ديك إننا كنقولكم بجنزب يتجنكم بدك أي يتجنكم بسبيت أي يتجنكم ناتي ديك إننا أنا دلو بالحيو فطاري بالحس لذهبني ناي كل نجار سلذ حسب ديك إننا أدلهم دربش دلهم زين عيدك إننا أندل ليت معتي بعلميكي أنا يفلكه نتقريني خطبال وليت محاضر تحضروا بأوراجة خطفال علي ونزل تقرينيا ليت معالت صريحكم له إنه دما درار أولادكم دما يسامكم من مالته بعلميك يا متى نايدكم أملاخ يهابكم
نلكم نزل تجرينيا نايتكم أيكلأكم فتاري بأوراجان قالن أفعاليكم هباشكمو نزل تجرينيا زي تحققوا فو تحضر زنبرة تحققوا فو بحسب زبلع نبرة تحققوا فو أب حاجز كم إيرتراوي يلن كم تجرينيا لوح جنزبو كله زغفل حج كفالة لا يري لهم حج يعنتي كفالة لا يري لهم إذا دمان تاي تلك نتصبح نقول زخون الشجر تمسيو نخطر رادة تراي نتخطو حقوق تراي جيزة خبل علناي بعلمك نايب حقي جوجانو سريح خمو ليت معتي نجنزبكن كتب له تجرينيا كريستيان أبالي خنو فلالي خنو نسلا هايمانوت كذا ديت الزرب بمهرينيا هذا ديت الزرب يا أبي قشاش هذا ديت بل هنا كو كريستيان نو ديت بل ده أمحارو بين لهم أبي تبياز لهم إرباكش أمحارو إرباكش تنسو إرباكش ترسو هنا كو كريستيان نو هنا كو كريستيان نو إرباكش أمحارو يا ربك سامحر كيك رسح ميك رسح طو دقال نعيا قبا بايت بلني رسح ورسح سلا هايمانوت كاتماغوت أبز مسيح خاص أقبا بايت بلني رسح سلا هايمانوت كاتماغوت سلا هايمانوت يوم تحري دندلو سلا هايمانوت يوم أبي تبيع حلفنا تلو أبي تبيع تبدلها سلا هايمانوت يوم بيدو جيرم لتمعتهم بتخم لو دلو سلا أرثوذكس تو هذا تزارب ددب أمحرنيا هيبكايو حشكايو بتجرينيا غير كاجن تجرينيا خطبالع تحضر لها لوخ ما هن كان فلتنا جدف بلا كلنا جدف نزل تجرينيا عتبالع أيو جدف يخبرك جدف سلا هايمانوت كاتزرب جدف سلا هايمانوت كاتزرب نحنا نزل على معتبنا وصينايو انكوكو كنحصب كلنا هايمانوتنا وصينايو نحضرنا نحنا كنحصب كلنا هايمانوتنا معتبنا اوصينا نحصب نحنا نحت دقيقه بدو لك هذا نحت دقيق معتبنا تتبجخ غوينا غزينا نقبر معتبنا غوينا مصينا كبيت خرصا معتبنا نقبر سلا معتب كاتزرب ميكي نايب حقي ايرتراو تخنكا سلا معتب كاتزرب ساجن ايرتراو ايكون كان نا ايرتراو منفس يبل كان اسخالو اوخيخا نعيا تدانا قرننيخا انا هادي اتحسب بجيزة قتلي بجيزة ليتي بلك عليه كده قصدي يكون كنت حسب زحدري زورت انتهي خويني ززبي مني حقيني عدلو مني قاقيني عدلو انتهي تساقم انا كنت صحيف يزحدر برازر شو امه انا كنت صحيف يزحدركو برازر أنا سلوت ساعات كتصحف زحدركو أنا أبي لهم أرثوذكس توحدو أبي إرترا مسلم سلازلو فريقهم أبي لهم أرثوذكس توحدو إرباك سيزيو ما غشيش يكونوا كم زعينة قشي فلتني أنا أبي لهم السلام عدو خلهم أبي لهم أرثوذكس توحدو كهنات أبي لهم بقى ناي تمكت ناي وراي ناي مرعى ناي قال كدان كوينكم أبي لهم سلازم وتساعات هاي تزاربون سلو زموت ساعات أب إثيوبيا معاتهم زبط كلهم زلوا أب عدنا صنت أبي لهم يلهم نقولك كل سبب فريه دلو أب إرترا مسلم سلزلو سفريه خاكي تزارب كاتم كتبل هنا كو بحيلي كنا نزارب دلا سرعات كو قبر له إذا دمع روي بروي جيجاي نحنا أب إرترا زلو مرحنة مسانا يزلو مرحنة كم زي زلو إلنا مسلم زي ساقنا يلو مسلم عباية خوصا يزبلنا يسبلو وايد أبي تبيا ما خلدا كريستيان سلزخون معتبهم قوات كلهم الله أكبر بلو لهم أنحنا زنفلتو أب داعش تراي أب داعش أب ليبيا أب برخا أب تصامع وأما غير إثيوبيا يا جهنم نو إرترا نزل عالم كتنبر لك سلا أبوتاتنا حقي انتلو سلام انتلو أبي إرترا يزلو إثيوبيا ريناكي ناي موداتا كتقبريا تخلي أب حمد نتقراي كتتصنتي خا حسيب كان يركا نحنا دناقور يكونان أبوتاتنا دناقور يكونن
ኒ ትግራይ ብክርስቲያኖም ይኸፀሊኻዮም ንትግራይ ክርስቲያን ስለ ዝኾኑ ጥራይ ኸፀሊኻዮም እንኳዕ ድማ ይፀነቱ እንኳዕ ድማ ሃለው ትግራይ ድማ ብጣዕሚ ጀጋን እዮም ዓዲ ጀጋን ጅግነቶም ድማ ትሪኦ ኣለኻ ተጋሩ ድማ ንቑሑ በርትዑ እዛ ነገር እዚ ኣብ ቅድሚኹም እያ ተፈፂማ ዘላ ኣብ ጥቓኹም እያ ንቑሑ ተወደቡ ኣብ ሓደ ምፃዕ ኩሉ ርኢና እየና ብኩሉ ኢኹም ፈቲንኩምና ዘሎም ኣነ ምስ ኣብይ ድልባሰይ ኣብይ ምስ ኣብይ ኣብይ ኣታ ቆሻሻ ኣታ ደደብ ኣታ ምንድን ነው ኣታ ምንድን ነው ኣታ ምንድን ነው የማዕተብ የክርስቲያን እረባከሽ ጥንቅላት የለን አታ መንግስት ነው አታ እረባከሽ አታ